كما تعلمون فداروين يعتقد أن الإنسان تولد من سلالة شبيهة بالقردة. في المقابل هناك من يدعي اليوم أن الإنسان ينحدر من الطيور تحديدا، ويستدل على ادعائه بذكر الريش في الآية التالية: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله. والبعض الآخر يدعي أن الإنسان لم يكن طيرا، ولكنه كان يسير على الأرض وجسمه مكسو بالريش، والسبب في ذلك أنه كان في الجنة قبل الهبوط على الأرض مكسوا بالريش، وعندما هبط إلى الأرض بقي جسمه مكسوا بالريش فترة من الزمن، إلى آخره من الادعاءات المشابهة. لكن الآية في الواقع لا تقول شيئا من ذلك، بل هي تعارضه. فأولا الآية تتكلم عن ذرية آدم وليس عن آدم، فآدم نفسه ظهرت له ولزوجه سوءتيهما وهما ما زالا في الجنة، حيث بعد ذلك هبطا إلى الأرض على الفور. فما بالك بذريته؟ من المحتم أن لذريته سوءات ظاهرة للعين، وبالتالي تحتاج الستر، فلا يمكن أن يكون المعنى أن آدم عندما هبط من الجنة كانت عورته مستورة بالريش. ثانيا أتى ذكر الريش في الآية بعد ذكر اللباس الذي يستر السوءات، مما يؤكد أن الريش لا يتعلق بالجنة، وإنما بالمرحلة التي ظهرت فيها العورة بشكل دائم، واحتاجت بالتالي إلى لباس يسترها، أي في الأرض. فكيف يتم ذكر الريش بعد هذه المرحلة ويكون مرتبطا بالجنة؟ هذا محال. كذلك عبارة أنزلنا عليكم في الآية لا يمكن أن تتعلق بشيء في الجنة، وإنما استخدمت في المصحف كله دائما بالإنزال على من هم في الأرض. ثالثا تم فصل ذكر الريش عن ذكر اللباس المناسب لستر السوءات بحرف الواو، مما يدل على أن الريش لا يناسب ستر العورات، وهذا معلوم من الواقع. فلو صنعت أنت ألبسة داخلية من الريش فستجرح الريشة الأماكن الحساسة، وذلك مهما كانت الريشة ناعمة، بخلاف القطن مثلا المناسب جدا لهذه المناطق من الجسم. بينما الطائر فتكون ريشته مغروسة في جسمه ومصممة لتستر عورته بشكل عفوي يناسب طبيعة تركيبته. فبما أن الآية تصرح أن الريش لا يستر عوراتنا، فمحال أن يكون المقصود هو أنه كان يستر عوراتنا في الجنة أو في بداية نزولنا الأرض. رابعا تم ذكر الريش بين لباس يغطي السوء وبين لباس معنوي من التقوى، وكلاهما يكتسبهما العبد ويسعى إليهما بنفسه ولا يولد بهما، فيجب بالتالي أن يكون لباس الريش كذلك. بالتالي يكون المقصود لباسا تصنعه أنت من الريش وترتديه، وليس مغروزا في جسمك منذ لحظة ولادتك. لكن لماذا ذكرت الآية الريش تحديدا من بين أنواع الأزياء؟ نحن ذكرنا كل هذه الردود في بداية الحلقة على افتراض أن الريش في الآية المقصود به حصريا ريش الطيور، كما يعتقد من ادعوا أن أصل الإنسان طائر. لكن في الواقع نجد أن الريش تم ذكره في المصحف مرة واحدة، وهذا يدفعنا إلى تفسيره تفسيرا اصطلاحيا وفق سياق الآية، وهو أن لباس الريش هو كل لباس لا يقتصر هدفه على ستر العورة فقط، بل يشمل جميع الأزياء التي نرتديها اليوم ما عدا الألبسة الداخلية المخصصة لستر العورة. فمثلا عندما يخرج الرجل عاريا إلا من لباس داخلي يغطي وركه، فهذا سيسقطه اجتماعيا من أعين الناس. فكانت الألبسة المكملة للباس الداخلي من قميص وبنطال أو عباءة أو نحو ذلك إنما هي من لباس الريش الذي يحفظ لك قيمتك واحترامك بين الناس. ولمعرفة معجم مقاييس اللغة بذلك لم يحصر معنى الريش بريش طيور، وإنما قال ريش أصل واحد يدل على حسن الحال وما يكتسب الإنسان من خير،
إذن المعنى اللغوي واسع جدا، ويرتبط بالحالة المالية وبالتالي الاجتماعية. وحتى في اللهجة الشامية نقول عن شخص مرتاح ماليا بأنه مريش. إذن الأصل أن الريش في المصحف ليس محصورا بريش الطيور، وإنما يشمل كل لباس يتجاوز دوره مجرد ستر العورة. لكن هذا لا يمنع في المقابل أن تجرب إدخال ريش الطيور في أزيائك لترى إن كان ذلك سيعود عليك بمنفعة صحية أو نفسية أو أي منفعة كانت، أم أنه لن يفيدك بشيء. فالريش كانت له أهمية اجتماعية على مدى التاريخ، بل كان البعض يزعم أن فيه وسيلة اتصال مع السماء، أي بما أن الطيور أقرب إلى السماء من البشر من حيث الارتفاع عن الأرض. فأولا الهنود الحمر سكان أمريكا الأصليين في أمريكا الشمالية كانوا يستخدمون ريش النسور والديك الرومي والصقور، وكانوا يستخدمونه كوسام شرف للمحاربين وعلامة على الشجاعة أو النصر أو الرؤية الروحية، وكان لا يمنح إلا باستحقاق. ومن أشهر استخداماتهم له غطاء الرأس الطويل المخصص للزعماء فقط، وقلادات من الريش، وأحيانا أقنعة يدخل الريش في تركيبتها. ثانيا شعوب الأمازون، البرازيل، بيرو، بوليفيا. هذه الشعوب استخدمت ريش طيور الببغاء والمكاو والتوكان، كانوا يستخدمونها كزينة طقسية في المهرجانات ولربط الأرواح الطبيعية بالقادة والرقاة، الرقاة الذين يرقون بالرقية. ويستخدم أيضا كان في الرقصات والاحتفالات الدينية، ويرمز إلى القوة والاتصال بالطبيعة وبالهوية القبلية. ثالثا الماوري في نيوزيلندا، حيث الريش يطرز على عباءة كاهو الاحتفالية، ويرمز للقوة والشرف والعلاقة بالأجداد، وغالبا ما يكون ريش طائر الكيوي أو طيور محلية. رابعا شعوب زامبيا وتنزانيا وأوغندا في شرق أفريقيا، الريش هناك يدمج في القبعات أو يربط في الشعر، يستخدم في احتفالات الخصوبة أيضا أو الطقوس القبلية. وفي بعض القبائل الريش الأسود يكون للزعماء والملون للراقصين. خامسا القبائل السيبيرية مثل ياقوت وبوريات وغيرها، تستخدم ريشات النسر أو الغراب أو البوم. وفي الطقوس الشامانية يربط على العصي أو الملابس كعلامة تواصل مع الأرواح العليا. سادسا شعوب بابوا غينيا الجديدة، يستخدم الريش في أغلب ملابسهم الطقسية، ويلبسون تيجانا وأغطية رأس مذهلة من الريش. الريش عندهم يمثل الرجولة والهيبة والبلوغ. سابعا شعوب الإنكا والمايا والأزتك في أمريكا الوسطى والجنوبية سابقا استخدموا الريش في تيجان الملوك والجنود، ومن أشهر أنواعه ريش طائر الكويتزال الأخضر اللامع، وكان يعتبر لذلك من أندر وأثمن أنواع الزينة، أي كان أقرب إلى قيمة الذهب. ثامنا شعوب الكلت أو الكلتك، في بعض الروايات والأساطير ربطوا الريش بملابس الكهنة كدليل على الروحانية أو التقديس. تاسعا قبائل هاواي وبولينيزيا استخدموا الريش في تزيين القبعات والعصي والقلائد. الريش الأحمر أو الأصفر كان مخصصا للنبلاء، وبعض تيجان ملوك هاواي القديمة مصنوعة بالكامل من الريش. عاشرا في أوروبا في القرون الوسطى وعصر النهضة لم يتعلق الريش بالطقوس، بل كان زينة في قبعات الرجال والنساء وعلامة على النبل أو الانتماء الطبقي. وريش النعام كان شائعا في قبعات النبلاء. إذا كخلاصة تاريخية، ارتداء الريش كان شائعا عالميا إلى اليوم، ولكن دلالته تختلف بين الشعوب. ففي القبائل البدائية كان رمزا روحيا أو طقوسيا، بينما في الثقافات النبيلة كان رمز مقام وجمال. وفي العصر الحديث يعتبر عنصرا فلكلوريا أو ديكوريا. وبهذا تكون خلاصة الآية
أن الملأ الأعلى يقولون لنا: لقد يسرنا لكم موادا أولية تغطي سوآتكم من قطن وصوف وغير ذلك. في المقابل يسرنا لكم موادا تصلح لأن تتزينوا بها وتستر بقية الجسم منكم، ولا تكتفوا بستر العورات وحسب. فهذا من جهة شيء جميل، ولكن لا تبالغوا بالاهتمام بالأزياء والموضة، لأن التقوى هي المعيار الحقيقي للتفاضل بين الناس. أما وصف ذلك بأنه من آيات الله كما ورد في نهاية الآية، فلقد أثبتنا من قبل أن كل ما يتعلق بالله إنما يمثل أمرا خارقا لا يمكن تفسيره علميا. والأمر الخارق هنا هو أن يكون التزامك بالتقوى على الرغم من أنه مجرد سلوك سيدخلك في قلوب الناس على نحو أفضل ممن يرتدون الثياب الفاخرة. فهذا أمر عجيب لا يمكن للعلم تفسيره، لكنه واقع وحاصل ومعروف لدى جميع المتقين الحقيقيين الذين يلتزمون بالدين 100%، وتكون نيتهم لله. هؤلاء يرون يوميا كيف تنشرح قلوب معظم الناس إليهم لدى رؤيتهم من المرة الأولى، من دون أن يعرفوا عنهم شيئا، ومن دون أن تكون ثيابهم موافقة لأحدث مستويات الموضة. والحمد لله رب العالمين.